السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم في قناتي هيا نتعلم الأردية. وقبل أن نبدأ ألتمس من الجدد أن يشتركوا القناة، وإن أعجبكم المقطع فاضغطوا على الإعجاب. بسم الله الرحمن الرحيم. الضمائر في الجملة الإسمية. هذه ضمائر تأتي في الجملة الإسمية. أولا وہ لواحد غائب، وو لجمع غائب، وتو لواحد حاضر. حاضر يعني مخاطب، وواحد معناه مفرد. وتم أو آپ لجمع حاضر، ومے لواحد متكلم، وهم لجمع متكلم. والجملة الإسمية تشتمل على 3 أجزاء في الأردية. الجزء الأول مبتدأ وهو يكون ضميرا، والثاني خبر، والثالث علامة الرابطة. علامة الرابطة ذكرتها مفصلا هنا، فهذه العلامات للحال وهذه للماضي، والآن إن شاء الله نأخذها مفصلا. فأول ومنه وہ خوش ہے. وہ خوش ہے وہ مبتدا ضمیر، وخوش خبر، وهي علامة الرابطة للحال. معناه هو سعيد. هو سعيد هو ضمیر واحد غائب، فمعناه في الأردية وهي للواحد. وہ خوش تھا. وہ خوش تھا وہ مبتدا ضمیر خوش خبر، وتھا علامة الرابطة للماضي. معناه كان سعيدا في الماضي. هذا لواحد غائب. والثاني لجمع غائب. هذان الضميران مشتبهان في الكتابة وفي النطق، فكيف نعرف الفرق بينهما؟ نعرف الفرق بينهما بالعلامة. إذا كانت العلامة ہے بعد وہ فمعناه أنه للواحد، وإذا كانت ہے فمعناه أنه للجمع. فلجمع غائب ومنه وہ خوش ہیں. وہ خوش ہیں معناه هم سعداء. هم لجمع غائب فمعناه في الأردية ہیں تدل على كونه جمعا غائبا. وہ خوش تھے معناه كانوا سعداء. والثالث لواحد حاضر تو. ومنه تو خوش ہے يعني أنت سعيد. أنت سعيد أنت مبتدا في العربية، وسعيد خبر، وأنت ضمير، ومعناه في الأردية تو كما ذكرت هنا. فتو خوش ہے معناه أنت سعيد، وتو خوش تھا كنت سعيدا. تھا للماضي كما ذكرت هنا، وهي للحال، وهكذا لجمع حاضر. تم أو آپ كلاهما ضميران لجمع المخاطب. فمثلا في العربية نقول أنتم سعداء. انتم سعداء معناه تم خوش ہو او آپ خوش ہیں. تم خوش ہو اذا كان الضمير تم فتكون العلامة ہو، واذا كان الضمير آپ فتكون العلامة ہے. اما في الماضي فنقول تم خوش تھے. تم خوش تھے معناه كنتم سعداء. كنتم يعني باعتبار الماضي يعني كنتم سعداء في الزمن الغابر في الزمن الماضي، فهذا هنا ضمير لجمع حاضر. عندما نترجم فنقول تم أو آپ. تم خوش تھے أو آپ خوش تھے. ولواحد متكلم میں مثلا في العربية نقول أنا سعيد في الحال. أنا سعيد. فأنا ضمير لواحد متكلم فمعناه في الأردية میں، وخوش خبر وهو علامة الرابطة للحال. میں خوش ہوں يعني أنا سعيد، ومیں خوش تھا يعني كنت سعيدا. وبعد ذلك جمع متكلم ضمير هم. وفي العربية نقول نحن سعداء. نحن مبتدا والسعداء خبر، فنحن ضمير لجمع المتكلم معناه في الأردية هم. فنقول في الأردية هم خوش ہیں. هم مبتدا خوش خبر، وهي علامة الرابطة للحال. وهم خوش تھے نفس مبتدا خبر، وتھے علامة الرابطة للماضي، فمعناه كنا سعداء. أرجو أنكم فهمتم جيدا، وإذا كان عند أحدكم سؤال فليكتب تعليق. ومن يريد أن يتعلم الأردية أونلاين مباشرة فليتصل بي بهذا الرقم.